السلام عليكم. درس اليوم غادي نشوفوا الترتيب والعمليات اوردر اي اوبيراسيون. الفقره الاولى غادي نشوفوا كومباريزون دو دو نومبر راسيونيل، مقارنه عددين جذريين. باش نبداو غادي ناخذوا المثال التالي. فاش كنمشيو عند شي بقال، اول حاجه كندير هي كنسول على الثمن ديال ديك الحاجه اللي بغيت. هنا الغرض من هذا السؤال هو انني كنقارن الثمن اللي عندي مع ثمن البضاعه اللي بغيت نشري. مثلا الا بغيت ناخذ علبه ديال الشوكولاته الثمن ديالها 8 دراهم وانا عندي مبلغ قدره 20 درهم، في هذه الحاله تنقول بانني نقدر نشري هذه العلبه ديال الشوكولاته. علاش؟ حيت الثمن اللي عندي كبر من الثمن ديال البضاعه اللي بغيت، بحيث انني الا شريتها غادي تبقى لي 12 درهم. دونك العمليه اللي درت هي 20 درهم ناقص 8. ولكن في حال كان عندي مبلغ ديال 5 دراهم بدل 20 درهم، واش نقدر نشري هذه العلبه ديال الشوكولاته؟ من طبيعه الحال لا يمكن، لان المبلغ اللي عندي صغر من الثمن ديال الشوكولاته، بحيث انني الا بغيت نشري هذه العلبه ديال الشوكولاته غتبقى ناقصاني شحال؟ 3 ديال الدراهم. دونك العمليه اللي درت هنا شنو هي عمليه الناقص، والنتيجه اللي حصلت عليها هي عدد سالب. معايا مزيان؟ راني قلت غادي تبقى ناقصاني 3 دراهم باش نوصل ل 8 دراهم. دونك هنا العدد اللي حصلت عليه هو عدد سالب، اذا لا يمكن شراء علبه الشوكولاته. اذا هذا المثال كيبين لي بانني الا بغيت نقارن ما بين واحد العددين، دونك شنو نقدر ندير؟ نشوف الفرق بين العددين. غادي نحاول نقص من العدد الاول غنقص منه العدد الثاني. الا عطاتني النتيجه موجبه فالعدد الاول اكبر من العدد الثاني، والا عطاتني النتيجه سالبه فالعدد الثاني هو العدد الاكبر. Alors propriété A B sont des nombres rationnels. Si la différence A moins B est positive, donc A est supérieur à B. Et si la différence A moins B est négative, donc A est inférieur à B. Prenons l'exemple suivant. Compare les nombres suivants. مثال كيقول لنا قارن عدد التالية. نقارنوا ما بين 39 و 14. نشوف الفرق بين العددين. اذا 39 غادي نقص منها 14. مثال عندي 39 درهم وغادي نشري شي حاجه ب 14 درهم. الوغ النتيجه هي 25 اللي كتعطيني عدد موجب. اذا العدد الاول اكبر من العدد الثاني. ناخذ مثال ثاني 1 على 4 نقارنوها مع 5 على 3. شنو قلنا غادي نديروا؟ الفرق بين العددين. العدد الاول غادي نقص منه العدد الثاني. 1 على 4 ناقص 5 على 3. انا في هذه الحاله خصني نوحد المقام. دونك المضاعف المشترك بين 4 و 3 هو 12. 4 غادي نضربها في 3، يعني حتى البسط غادي نضربه في 3. 3 في 1 هي 3 ناقص 3 ضربتها في 4 حتى 5 غادي نضربها في 4 غتعطيني 20. دونك 3 ناقص 20 على 12 اللي كتساوي ناقص 18 على 12. العدد اللي حصلت عليه عدد سالب، اذا العدد الثاني اكبر من العدد الاول. غومارك سي A moins B égale à 0. في حالة A ناقص B كتساوي 0، هادشي كيعني بأن A تساوي B. ناخدو التمرين التالي. Compare les expressions suivantes. Première expression 2A plus 1 et la deuxième 2 facteur de A moins 5. المقارنة كما قلنا كناخذ الفرق بين العددين. غادي ناخذ A وغادي نقص منها B، بحيث أن A كتمثل التعبير 2A plus 1 moins B اللي كتمثل جوج عامل A ناقص 5. نبسط التعبير بإزالة الأقواس. بالنسبة للتعبير الأول القوس قبل منه إشارة الزائد، يعني نقدر نحيد الأقواس بدون أي مشكل. دونك 2A plus 1 ناقص جوج مضروبة في A ناقص جوج مضروبة في ناقص 5. دونك شنو درت هنا؟ نشرت جوج على A وعلى ناقص 5، كنحصل على جوج A زائد 1 ناقص جوج A زائد 10. علاش زائد 10؟ حيت ناقص جوج في ناقص 5 الناقص في الناقص كيعطيني الزائد. دونك كيبان لي بأن الزائد جوج وكاينه ناقص جوج، عددان متقابلان. علاش؟ عندهم إشارتين مختلفتين. دونك النتيجة اللي كنحصل عليها 1 زائد 10 اللي كتساوي 11 وهو عدد موجب. هادشي كيعني بأن التعبير الأول أكبر من التعبير الثاني. نفس الطريقة بالنسبة للمقارنة الثانية والثالثة اللي غادي نخلي لكم الفرصة فين تخدموها، والتصحيح ديالها غادي نطرحو من بعد. La deuxième partie concerne l'ordre et opération. غادي نبداو بالordre et l'addition. نفس القواعد اللي غادي نشوفو بالنسبه للاديسيون غتنطبق على soustraction، اي نفس القواعد اللي شفنا على الجمع غادي تنطبق على الطرح. Alors A et B et M sont des nombres rationnels. Donc si A est inférieur à B, donc في هذه الحاله A صغر من B. Alors A plus M est inférieur à B plus M. كما شفنا في المعادلات العدد اللي كنزيدو في الطرف الاول خصني نزيدو في الطرف الثاني، هكا ما كنغيرش
المعادلة اللي عندي ولا المتفاوتة اللي عندي اللي هي في هذه الحالة. نفس الشيء si A est inférieur à B alors A moins M est inférieur à B moins M. ناخذ exemple. On a x moins 2 est inférieur à 8. لدينا x ناقص 2 صغر من 8. Montrer que x est inférieur à 10. بين أن x أصغر من 10. هنا كيبان لي بأنني خصني نتخلص من ناقص 2 اللي كاينه حدا x، وباش نتخلص من ناقص 2 غادي نزيد 2. بما أنني زدت 2 في الطرف الأول غادي نزيد في الطرف الثاني 2. دونك غادي نحصل على x ناقص 2 زائد 2 أصغر من 8 زائد 2. دونك 2 غتمشي مع 2 غتبقى ليا x أصغر من 8 زائد 2. دونك x أصغر من 10. Deuxième propriété, si A est supérieur à B et C est supérieur à D. Donc A كبر من B ou C صغر من D. Alors A plus C est supérieur à B plus D. Donc هنا شوف كنجمع العدد الكبير مع العدد الكبير غادي نحصل على عدد كبر من العدد الصغير زائد العدد الصغير. ناخذ exemple. On a x inférieur à 5 et 7 est inférieur à y. إذا x زائد y غتكون صغر من 5 زائد 7 عادية. إذا x زائد y أصغر من 12. ثانيا l'ordre et multiplication الترتيب والضرب. الشيء اللي كينطبق على الضرب غادي ينطبق على القسمة. On a A, B et C des nombres rationnels avec C est supérieur à 0. Alors si A est inférieur à B alors A fois C est inférieur à B fois C. كما شفنا في المعادلات العدد اللي كنضربه في الطرف الأول كنضربه في الطرف الثاني. نفس الشيء بالنسبة للمتفاوتات العدد اللي غادي نضربه في الطرف الأول غادي نضربه في الطرف الثاني. غير في هذه الحالة C الفاكتور ولا العامل اللي ضربت فيه غادي يكون أكبر من الصفر. بالنسبة لهذه السنة القادمة غادي تشوفوا شنو كيحصل فاش كنضرب طرفين متفاوتة في عدد سالب. دونك ناخذ exemple. Montrer que 3A est inférieur à 36 et 2B est inférieur à moins 10. Sachant que A est inférieur à 12 et B est inférieur à moins 5. المثال كيقول لي بين أن 3A صغر من 36 و 2B صغر من 10 علما أن A صغر من 12 و B صغر من ناقص 5. دونك نبداو بالأولى. On a A est inférieur à 12. لدينا A أصغر من 12. أنا عندي A صغر من 12 وخصني نبين 3A صغر من 36. يعني خصني A نضربها في 3 وغادي نضرب A في 3. بما أنني ضربت الطرف الأول في 3 غادي نضرب حتى الطرف الثاني في 3. يعني 3 مضروبة في A أصغر من 12 مضروبة في 3. دونك 3A أصغر من 36. نفس العملية بالنسبة للمتفاوتة الثانية. On a B est inférieur à moins 5. عندي B صغر من ناقص 5. وباش نحصل على 2B غادي نضرب في 2 وغادي نضرب 2 في الطرف الأول وفي الطرف الثاني. إذا 2 مضروبة في B أصغر من ناقص 5 مضروبة في 2. دونك 2B est inférieur à moins 10. 2B صغر من ناقص 10. ناقص 5 في 2 هي ناقص 10. ناخذ un autre exemple. Montrer que x est supérieur à 21 sachant que x sur 3 est supérieur à 7. بين أن x أكبر من 21 علما أن x على 3 أكبر من 7. لدينا x على 3 أكبر من 7. باش نتخلص من 3 اللي كاينه في المقام غادي نضرب في 3. الوغ 3 في x على 3 أكبر من 7. وضربت في الطرف الأول في 3 حتى الطرف الثاني غادي نضرب في 3. أكبر من 7 في 3. غادي نختزل 3 مع 3 غتبقى ليا x أكبر من 7 في 3 اللي كتساوي 21. إذن x أكبر من 21. الفقرة الأخيرة غادي نشوفوا l'encadrement التأطير. Soit A, B et x des nombres rationnels. Alors, on dit que A et B encadrent le nombre rationnel x lorsque x est supérieur ou égal à A et en même temps inférieur ou égal à B. Ou bien x est supérieur strictement à A et en même temps inférieur strictement à B. ليكن A, B و x أعداد جذرية. نقول بأن A و B يؤطران العدد x يعني كيحصروا العدد x إذا كان x محصور بين A و B بحيث أن أكبر من أو يساوي A وفي نفس الوقت أصغر من أو يساوي B أو أكبر قطعا من A وفي نفس الوقت أصغر قطعا من B. بالنسبة للتأطير كاينين خصائص اللي غادي يساعدونا في حل التمارين. الخاصية الأولى si x supérieur ou égal à A est inférieur ou égal à B et y est supérieur ou égal à C est inférieur ou égal à A. يعني أن x
أكبر من أو يساوي A وأصغر من أو يساوي B. نفس الشيء بالنسبة ل Y، أكبر من أو يساوي C وأصغر من أو يساوي D. ألوغ X plus Y، إذا X زائد Y نفس الشيء غادي يكون محصور ما بين A زائد C حيت جمعت X مع Y، و B زائد D. دونك لاحظ معايا كنجمع العدد الصغير مع العدد الصغير والعدد الكبير مع العدد الكبير. ناخذ اكزومبل باش نفهمو مزيان. قلنا لدينا X محصور ما بين 3 و4 و Y محصور ما بين 1 و2. السؤال اللي مطلوب مني أوجد تأطير X زائد Y. وغادي نجمع X مع Y وغادي نجمع العدد الصغير مع العدد الصغير والعدد الكبير مع العدد الكبير. يعني X زائد Y محصور بين 3 زائد 1 و4 زائد 2. إذا X زائد Y محصور بين 4 و6. بالنسبة للخاصية الثانية، إذا كان X محصور بين A و B و K عدد موجب ألوغ إذا X مضروب في K أكبر من أو يساوي A مضروب في K وأصغر من أو يساوي B مضروب في K. لاحظ معايا العدد اللي كنضربو في X كنضربو في الطرفين ديال المتفاوتة، يعني في العددين اللي كيأثروا X. Prenons l'exemple suivant. لدينا X محصور ما بين 4 و 6. إذا 3X يعني X ضربتها في 3 يعني 4 غادي نضربها في 3 و 6 هي أيضا غادي نضربها في 3. إذا 3X محصور بين 12 و 18. وصلنا لنهاية الدرس. إذا كان شي سؤال ما تنساش تطرحه في التعليقات. لا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلك جديد القناة. دمتم في أمان الله.